مصدر توفيق في ال geste الاخراني، جاو زوز فرص واضحين ياسين وحطهم كما يلزم، exploit مع ال gardien ناحية الكره الثانية ضربت في ال poteau. ال mi-temps الاولاني CRB عملت un bon match اللي pratiquement هي اللي بادت، هي اللي خلقت عدد فرص. الفارق تعمل هو لازمك domination هيك فرص لازمك تسجل، خاطر لو كان تعدينا على مستوى 1-0 واحنا فايزين، نتصور اللي كونه la gestion تاع الماتش تكون اسهل، من بعد نجموا نترشحوا. الشوط الثاني عملنا اخطاء على مستوى الهدف الاولاني. match coupe لازمك تلعب le maximum باش تعاود ترجع في ال score، لازمك باش تجازف، لازمك باش تاخذ des risques على حساب مساحات التالية، على حساب peut-être برشا espaces خليناه اللي l'adversaire استغل وعمل ال break. Grosso modo CRB اكثر فريق في الموسم هذا لعب مقابلات. CRB لعب 30 مقابله، ما فما حتى فريق في تونس لعب العدد هذا. عملنا 14 ماتش في ال phase الاولانيه، ستة مقابلات كاس كما الناس اللي لعبت البلاي اوف هذوما 20، وما بين Coupe Arabe و Champions League وكاف CRB لعبت 10 مقابلات 30، وعملنا 17 مقابله تقريبا في شهرين ونص. ملي جيت انا عملت 17 مقابله اليوم عام تتالي مقابلات، وخاصة فيهم رهانات متعدده، presque كلهم ماتشات تاع في وقت من الاوقات يصير كل شويه، ما نقولش relâchement mais مردود ينقص شويه، mais grosso modo الاولاد ما قصروش على الموسم نتاعهم، جابوا titre في الاخر.